Exclusive by Zack Zack. Édition Salvador présente نائب ونائب دايما المايسترو الصحي وزاف راشي قسنطينة حي يحيى زكزك سميرسي piratage يحيى l'équipage ستوديو نيمار حي شرف الشرف المدير واه يحيي غاشي قسنطينة غاشي عنابة وليدات وهرب بزاف بزاف غاشي كاماس يا صغيرة في اللاج كنسمع يا في الروداج شحال فيها ويا دار البيا كبرت هاك البيبي ويا صغيرة في اللاج كنسمع يا في الروداج شحال فيها ويا دار البيا كبرت هاك البيبي كنت ديها صغرى كبرت وناسي مرا كبرت قدام عينيا ويا تخرج بلاديا خرج هاك وسيمانة غير راسي وراسها انا كبرت قدام عينيا يا تخرج بلاديا خرج هاك وسيمانة غير راسي وراسها انا ولا راشق سلطينة بزاف وليد سوارق يحيى ابو علام روني فارس ابي برود يحيى راضي صاحبي غاشي سكيقلة يحيى فيها مع عزيز السباسي قال لك هدى راه في الفامة على المريول بزاف بزاف صاحبي والمول المريولة يحيى يحيى لينا غاشي عنابة هشام بونو صبرودور ليكيباج غاشي قسنطينة وعنابة بزاف بزاف ولا يحيى فايوي طاكسيرة كريم قزقوزة غاشي مريش الديبة ليكيباج يحيى يا صغيرة في اللاج كنسمع يا في الروضاج شحال فيها ويا دار ربيا كبرت ياك البيبي ويا صغيرة في اللاج كنسمع يا في الروضاج شحال فيها ويا دار ربيا كبرت ياك البيبي يا سي عيني وحدي كبرتك عليني عمري ماشي خلاطة خاطي هركوب الماطة نعرف هيك ماشي بيا على بالهم حياتي عربية حي عمري ماشي خلاطة خاطي هركوب الماطة نعرف هيك ماشي بيا على بالهم حياتي عربية حي يحيى الموسو غاشي ماري عيدو غاشي دنمارك يعني كيفاش على قد في عام ورا Exclusive by Zack Zack Zack. عندي عمري في الشباب ايش عليها الحجابة ليش تضرب لي مصيرة شوفها انا صغير يحيى عندي عمري في شبابة ايش عليها الحجاب بيش تضرب لي المصيرة شوفها انا صغيرة.